كلشي مبروك حكيمة، العقوبة ل100 سنة ان شاء الله وتفرحي بهم. اما ديرها في داركم. هنايا بالك ان شاء الله ندخل جارك نقول يخليني نجي. هيا صح. هيا العقوبة ل100 سنة ان شاء الله. بسلامه. هيا ومن بعد. صح بسلامه. ايه صحة فيك. كي اليوم انا تاني تيكون عندي طفال ولا طفله وندير لهم الله الله l'anniversaire، mais وقتاش يا ربي وقتاه؟ Eh oui. ناقص هديه. Ой-ой-ой. دقيقة راني جاية دقيقة. اوف بايش شكون؟ وين هذا رايح جاك انت يا راهي انا يا اخي راني انا اللي مأمر عليك الدار والله كنت نسني وعدا. لا لا. راسي وراسك. بصح ما تنساش بلي بعد حسن راح يشري. عاودي لا على الرحمة على والديك يا اخي مصي قدام خطرة قلت لك حسن ما يسوقش علينا. شوفي شوفي اسمع واش راح يجيب لك؟ خصوني شي صوالح باش نطيب بيهم الفطور، قلت روح تشري لي. شكون حبيت نبعث؟ نبعث ولاد الجيران؟ ما كاش شكون راح يشري لك. صبت هو قدامي نوضتو قلت روح تشري. و déjà انت même انت ما عيطت لك ما ريبونديتليش. شوفي يا حسن راه ماهوش يصرف من صوارد الزردة، فهمتي؟ راه كاين بنادم راه يدحي ويسابوطي لبرا باه يجيب الفراك هذا. قد عطيتي له؟ ها؟ قد عطيتي له؟ عطيت له 100,000. يا 100,000 راه مسبعينها عليك في ارسمتي والله وشني. ها خافي ربي يا هذا كان جاب 100 عطيت له 100,000 ماشي مليون. يا 100,000 راه journée تاع نهار وش بيك انت؟ وما كانش والله ما كاين اللي راه يمد في 100,000. حق راه ناس تقراو diplômés وراهم يعطوا له في 30,000 في النهار. و100,000 هكذا تدير لي 100,000 ما تعطيها لوش، تخصك حاجة ملح، مانيش عارف سكر يخصك. ماشي بس خصوني. شوفي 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 مالا نقول لك حاجة، كي تعودي تشري في خشك انت ها امور مالا انا ثاني نعرف نشري دار ما يدبرش عليا. وراني عيطت لك ما ريبونديتليش بعثتو. اخي ماهوش دواء، اخي ماهوش دواء وكاين في الدار. ما كاش. ديري اللي كاين. Ah bon ديري اللي ما تعرفيش كاع تسدي. هاو دركا لازم كلش بالدراهم. ها بيجي زمانك حاجة رانا قلنا ندسو ونلمو كاش ما نشرو. وزيد انا راني عارفني راني انا ما بياش حسن، عارفهم يدوروه والله عارفهم يدوروه حسن. معليش صح حسن شاطر انت ما تعرفش. حسن انا نقول لك، حسن انا نقول لك حسن ماهوش عارف منين يشري وماهوش عارف الناس منين راه تجيب في سلعته. الوقت راه شين عقيله، الوقت راه شين. انا لازمني نعرف منين راني ناكل، نعرف الخضرة منين راهم يجيبوا فيها، نعرف اللحم منين راهم يذبحوا فيه، ويشري لي حسن ويجيب وخلاص. خلاص هادي والو كنت نقشر في البطاطا. شني والو دايرتها في فاصمه؟ ها ما تبدايش تمهبلي عليا انا صباح. كنت نقشر في البطاطا سرحت شوية ديت صبعي معاها. راكي تسرحي في الموس انت. ناس تسرح في تلفزيون تسرح في طريق. رجعت لي راسي. وراكي رايحة حاجة نهضر معاك. انت درك ما عندك حتى صالحه راكي قاعدة فيها. وانت علاش قاعدة مقابلني؟ انا راني نستنى في ال fournisseur تاعك. انا تاني نستنى ال fournisseur يجيب لي les achats باش نطيب الفطور. Les achats؟ Oui. درك يجيب لك les اصلاحه يجيبها لك. وانت انا شوفي راني نقول لك حاجة، درك راني نولي له 3 في 1. نسيت. شايفه l'option تاع شامبو هذيك؟ راني رايح نخلق له كيما نولي له طبيب ال qualité، ونولي له contre-financier على الصرف، ونولي له مقتصد على الميزان. اليوم راني رايح ندير له logiciel. هادي كاع على جال 100,000. 100، 200، 300، 400، واش كاين؟ كيما قالوا الاخر، الدراهم شكون يجيبهم؟ حنا نجيبو لهم يجيبونا؟ قصدك انا نجيبهم مش حنا. انا وحنا راهم مش كيف كيف، كاين انا نجيب وحنا نصرفوا وحسن ياكل، فهمت؟ معناتها انا ماني نجيب والو انايا. واش راكي تجيبي سلامتك؟ انت راكي غاتخرجي، راه اقل مخروج تيا، والله ما غير المخروج. قالوا المدخول خماسي والمخروج سداسي. وعلاش؟ واش كاين؟ هذه شوفي درك الحديث هكذا، شو انا نقول لك حاجه، راكي بديتي تنبشي فيا وانا راني ما نشتيش تنقال الحديث والله. راكي عارفه تشفاي ذاك النهار ما عارف شنو الحاجة اللي راكي وصيتيني عليها وما جبتهاش، والله ماني عارف. كيفاش لو كان وصيت حسن اللي يجيبها؟ لا لا، هاني جايك في حسن. هذيك راكي عارفه وشنو حكيت انا مش عارف. هذيك عطيت 100 لحسن. قلت له حسن راح مع الوالدين، ملي جاني الحانوت مش عارف جا، راه ديما يجي يفات واش عندي في الحانوت، راني غمجت ايش نقول. اي معليش خوك الصغير. عطيت له 100، قلت له هاك قضي. من بعد عيطت له والله جاني الحانوت، جاني الحانوت، يا حسن وراه صالح اللي وصيتك عليه، واش قال لي؟ لعبالي ميت، لعبالي خلاص ما كاين والو بعد. قال لي يا ودي والله واش راح نقول لك، وانا 100,000 اللي عطيتها لي وجيت هابط لل marché وقيل، ومن بعد جاني واحد من تاع مالي هذوك الخلايق هذوك اللي راهم يطلبوا في الطريق، وقاضني وبدا يطلب فيا وساراكا ساراكا. قال لي دعاو دعوة الخير، دعاو دعوة الخير. قال لك خير 100 دولار. لا لا والله ما مدلو دراهم حسن، الواقع يا اخي انا راني تعرفيني ما نزيد ما نكذب. قال لي يا ودي جيت راح نمدلو، من بعد ضربت قال لي لقيت 100,000، قال لي ما قاضتني باش نعطي له 100,000. قلت له يا ودي يعطيك الصحة. قال لي عندي 2000 وغير ولا 5000 صرف عطيتها له. قال لي انا دورت كيما ها، قال لي لقيت امه عطاها لها 100,000. قال لك الصدقة تنفع في واحد كبير. الصداقة تنفع، هاي زيد يمد 5000 لامو، يمد لها 100. باك ما كانش عنده الصرف. ما يمدش، ما يمدش. بصح بنادم ما يحرمش روحو من الصدقة، وش بيك؟ دخلها مليح في راسك. وليتي لي طالبة. معليش. رجع. فنروحو نطيبو الفطور، خليه. استنى استنى استنى. واش كاين؟ وين راكم؟ الناس تقول صحيت يا نسيبي، بارك الله فيك يا نسيبي، تعيش لي يا نسيبي، لو كان viva l'Algérie يا نسيبي، تحيا لي يا نسيبي. وشني راك تلعب في ماتش؟ هاني نهضر معاك كلمة وجاوب. وشنو جبت لك القضيان انا؟ واش جبت لك الحنوشه؟ جبت لك العقار؟ منين شريت؟ من السوق. واش من سوق؟ السوق هذاك اللي منين؟ ديك الطلعة. وراك عارف زين واش راك شاري؟ نعرفهم كاع. وكنت حاط مع السيد ملي كان ينزل لك. Oui. وراك تعرف اللي يبيعوا في السلعة المليحه. Bien sûr نعرفهم كاع، كاينين السوق كاع، ما تكسرش راسك نسيبي، واش بيك هذا؟ ما يكلخوهالكش؟ مانيش صغير، واش بيك؟ لا لا الكبر حدو. تا الكبر راك مريقل كاع. عقيله. شنو هي عقيله؟ وشنو هي عقيله؟ عقيله عقيله. اروح علينا الصالون. هذيك يا اختي راهي الصالون. هاوليك القضية اللي جابو خويا حسن العزيز، قلت لك بلي تجيب الساشيت ونجيبو معمرين. صح الفرحة راكي لا وين ديريها بالقضية نتاع خوك؟ Bien sûr لما نحكي واش تاكلوا على الفطور. راكي عارفات واش راه شرا لك وعارفه واش راكي موصيته. Normalement كاع واش وصيتو هذاك هو. ياك. عباوي. وراكي واثقة فيه باللي مري قالو قاضي صوالحو خويا وداتو يما، كيفاش ما نسيتش؟ تما انت راكي واثقة في السيد. ها؟ انت راكي واثقة في خوك. هذه هي. بصح ما كاينش عارفتني في من واثق انا. وانت في من واثق؟ انا راني واثق في جابوني. شكون جابوني؟ وين جابوني؟ جاكي شان درك يجي. راه كلمني قال لي وجد لي قهوة هاني جايك. شنو جابوني؟ ميزان. درك يحضر الميزان. تسمى راح نوزنو الذهب حنايا درك. ما دخلك انت، انت حاجة تصرف، تدير في رايك، انا ثاني ندير رايي. خلي ميزان وراها. ها؟ ميزان. وانا وين على بالي؟ ميزان اللي ظلي توزني فيه روحك يعرف النعناع انت هاني طلعت هاني زدت هاني هبطت. هذاك اللي نوزن فيه انا، ما حاجة ما دخلك. هذيك في الكوزينة راح. مر الباب. ديروا كيف تتفاهموا درك، ديروا قوالبكم بيناتكم، كي نجيب انا الميزان نهضر. ما عنديش نفهم، انا دايرة فيه الثقة. اسمع يا راجل اسمع. نصفر وجهك ان شاء الله، بالك تكون كاش ما بلني. لا لازم. اسمع يا اخي، كاع قد قد. Normalement. والصرف. ما كانش الميزان في الكوزينة، وين راه؟ عاول هيك قلت لك راه مور الباب. كيف راكي حملاتو هذا؟ معليش normal، اسمع قول لي يا اخي كلشي قد قد. والصرف. قد حاجة قليله وش حقاوي. شنو اللي عندي وما نزيد لك شوية تاع الصرف باش ما يفيقلكش يا اخي، ماشي تكوني تاع la crème ولا قرعه jus ولا je sais pas. لا لا، ريحت مع واحد صاحبي، انا اللي سلكت القهاوي. واش ندير؟ القهاوي. انا نسلكها معاه يمال، انا ما عندي ما تدخلني في الوسط، انا عرفت نروح نطيب لكم صح، شفت خلاص ما نحبش نفهم. سمعت؟ وجا المريض. وجاك الشريف. تخلع شكر. اي روح روح. خدمة الخدمة. لازم الخدمة. نقعد في وسطكم ولا نقدر ريحي كيما راك باه ستيلو يقعد قريب ليك. يا اخي قلنا نتفاهموا على ثلاث حوايج. كاينه الاولى ال qualité، باه نعرف هنا منين راني ناكل. Qualité كان سي. جبت لك حاجة الفور. معليش خليني نكمل. وكاينه Qualité عباك باش هكاك. ما دخلك. Quantité، روح كمل كمل quantité. Quantité. هاي. وش هي الاخرى؟ على باليش انا. Comptabilité يا ال beau gosse. إيه. راه صابت كاع جاي الصرف. Comptabilité. Comptabilité. Bon، نبداو في ال qualité. بطاطا. انا وصيتهم parce que ما كفانيش هذاك اللي كنت نقشر فيها. والبطاطا راك جبت من نوع جديد هذا. شحال جبت فيها من بطاطا؟ جبت مازال. 2 كيلو. مازال هذيك الميزانة راني جاي راك طايح مع japonais يا اخي، راك تشوف. راني نشوف. راه 0 0. اي روح برك. هذا راه الريح يوزنو. ما عنديش. ايه، راك كون تطلع فيه وكاش ما يفوتك راك تنقص في الميزان. راني قلت بصلة وطوماطيش courgette. فلفل. طرشي. هذاك dessert. Dessert. يا والرحمة على والديك، هاد البنان راه جبتو مفتوح، شريتو bonne occasion ولا فين؟ ها؟ هو ولا هو هكذاك. هو هكذاك. آه. مالا انت راك تروح تشري من la casse بنانه شغل ماشية مركبه، داوها جماعة ما كلاوهاش، فضلت، قال لك يا ودي نبيعوها نعاودو فيها صوب. راكي تشوفي سلعتك. معليش حبه حبه برك. ايه، طيبين لنا الامراض هذو نكون هذيك مع انا بعض. معليش هذيك انا. ديري لنا كراتن تاع امراض، فهمتني؟ ديري لنا فريت بالبطاطا حلوة ذي ولا normal؟ Normal. بطاطا normal، انا قلت لك واش. قداه قلت لي؟ 2 كيلو. 2 كيلو. اه. انا بقرب الميزان باش تشوف مليح. ايه، انا تعجبك حقاني، انا مريقل. قداه راه مديور هنا؟ اقراي اقراي اقراي. كيلو، شحال قلت لي جبت؟ 2 كيلو. قداه هنا؟ كيلو ورطل. اه كانش منها. هذه وين داخله؟ C'est pas vrai هذه، c'est pas vrai. Quantité. كيما تحب. كيلو ورطل. هذيك الحبة تاع البنان ما تحسبهاش. ما دخلك، انا عارف كيف نسوق، انا راه ما بياش البنان. باش نحامي عليك، c'est bon. بنان كوليرا، بنان كوليرا، هذا كوليرا هذا. شوف، تاكلي 20,000 بنان وتخسري 200,000. بصح ما فهمتش هذه بنان وشنو؟ كوليرا كوليرا. اه OK. كوليرا تيفويد، هذا راكي عارفه في زيمبابوي ما ياكلوش. روح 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 روح. بوركينا فاسو، بوركينا فاسو اللي الخلايق في الشر. لو كان حسن جاب وما راني نحكي لك على بوركينا فاسو، حط يديك في التراب وقول لي انا مسلم لك ما يجينا من معروف. بوركينا فاسو حاجة يشهوا في عرق صناعي، ياكلوا في الحشيش، اللبسه ما كانش، لابسين كلاسان تاع خبيز الحشيش هذاك، مازالوا في عهد les Indiens ومازال طرزان يدور وساكن في centre-ville عندنا. تدي له ذي البنان يقول لك وقال له شكوني هني، معناتها تدور على قلبي. اه، واش دخل هذه في هذه؟ خلاص حبه بنان فاسدة، c'est bon. باه نوريك رايك، حق راه سوقك، حق راكي ما تاخذيش الراي. انا مانيش ما من هذا الميزان. شوفي ذي الشكشوكه، انا والله ماني طايق، راه بدا قلبي يطلع من الغمار، فهمتي؟ راني شاتي درك نخرج كاش ما نلقى مازال كاين ارعاب في الفريجيدير، مازال كاين ارعاب. كاين. آه. هذه الشكشوكه راني رايح نلزمها لك مع بعض. واش راك شاري فيها؟ هنا باه طماطم. نماركي. شحال طوماطيش؟ شحال؟ واش شريت؟ طماطيش جبت كيلو. كيلو. والفلفل؟ جبت كيلو ورطة. كيلو ورطة. والبصل؟ كي عاد رخيصة جبت 3 كيلو. 3 كيلو. ولا 3 كيلو بصل. معليش زينة يفروي علينا في المصروف، حق راهي فحشاش فينا، حق راهي فحشاش فينا. حشك بالبصل. هذا براسو، هذاك رايك، هذاك راه خوك. قداه 3 كيلو بصل. والدنجال كاش ما جبت؟ ها؟ الدنجال كاش ما جبت؟ جبت كيلو ورطة. كيلو ورطة. les aubergines جبت معاك؟ لا لا ديزي وشنو هي؟ les aubergines. les aubergines. ما لقيتهاش، ما كانش. ما لقيتهاش. ما كانش. هي الدنجال برك درت لك traduction واش فهمتك الخطرة اللي فاتت. الفرنساويه نتاع دارك نديرها، هاي خرجت فيك هنا. معناها جملة عندنا الكيلو، والكيلو ورطل، زوج ورطل وثلاثة، قداه يولوا 5 ورطل، ورطل 6، وهذا 7. سما هنا 7 كيلو. كتعود شاري نحاس، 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 ما يجوكش 7 كيلو هنا. أوه حافظة 12. 12 شنو هي؟ أودي شوفيها راني مانيش راح نشوفها. قداه؟ نقول هو يقول لك انا ما نقولش. قداه؟ 12. شوف التفيقيه نتاعك راني ندير لك ستيلو في عينك. شوف زين درك راه حساب. 5. من 5 راها زوج، راها صادة ليك انت. زوج يا اخي. 2 كيلو. معناها 5 كيلو لذن مذاقتهم. ما عندي ما نهضر معاك انا. ال rapport درك نديرو لك بالفرونسي، نديرو لك ب l'anglais، نهبل لك انا درك. المصروف 30 ما كانش. الكوليرا والامراض جابها لي للدار. الميزان مش مريقل. والحساب تاع الصرف لذن. كيف انا نهضر درك؟ اسمع، انا جاب لي ربي بلي الميزان نتاعك هذا ما تهدرش على عزرين. انا نقول لك ارواح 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 ارواح. اغني اغني حوس الميزان قلت لي ماهوش مريقل. اوزن. لا تعطيني ميزان. ما على باليش. مانيش عارف. انا نوزن 66 pile مريقل، ودرك انا نطلع وشوف. اصبر اصبر اصبر. من الماكلة. شوف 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 قدام 66. حاجة ماهوش صاحبي، حاجة ماهوش صاحبي الميزان، وتلقاني قاعد معاه في قهوة. وديك الليلة ملي قلت لي في مرة نتكلم قلت لك نعيط صاحبي، ما قلتلكش راني نعيط الميزان. تقدر توزن 69. 69. اطلع اطلع. حسن توزن 69. قداه. جيت لعندنا. قداه 71. 71 ولا مش 71؟ 71. ارجع لبلاصتك انت. 71. صح سمان من هاجر عندنا. خلاص سمان قبل اللي راح يصرف. كاين زوج كيلو تفهمني فيه. باش سمان ملي problème تاعو. ياه مش راح اتثمنها. شوف انا 2 كيلو تبررهم لي درك، كليتهم بيتزا، كليتهم كاسكروب، والله راك هازم صرف في جيبك. 2 كيلو درك تعطي لي ال rapport نتاعهم انا باش نعرف اختك كيفاه ندير. وعلى هنا واش دخلني؟ احسبهم المصروف تاعي. هذا رايك زوجت روح. حاجة انت اللي بعثت. معليش نحمل المصروف ديالي. على بالك عيطوا لي صحابي، سما كانوا toujours هما اللي يسلكوا لي، انا اللي خلصت القهوة اليوم. اللي مخلص القهوة؟ انا اللي مخلص القهوة. يا جماعة. واش كاين؟ خليه هو دوك يعطيك ال rapport تاعك. لا اله الا الله محمد رسول الله. هذه فاتت. فهمنا. من وجاي انا نرهج ونعرف منين نشري رهجي. ايه c'est bon. حسن مصروف ما كانش. وكي خصني كيفاش ندير؟ يا بدي راه خاصك، راه خاصك. لا لا t'imagines انت واحد عاقل يجيب لك مصروف كيما هذا وما يجيبلكش هذيك اللي قالوا عليها ابيض كي الشاش واصفر من النحاس والحق يقطع من الراس.